السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة وسلامة وسعادة. النهاردة هنعمل مع بعض الكشري الترند او الكشري الطريقة الجديدة، طعمه كده خيال. اتمنى الفيديو بتاع النهاردة يعجبكم، ونسمي بالله ونصلي على الرسول ونبدأ مع بعض الفيديو. هنا انا حطيت المية على النار وضفت لها معلقة ملح ده صخري خشن، وهنسيبها تغلي. على ما تغلي تعالوا بقى مع بعض نحضر التركية بتاع النهاردة. بصلة حجم وسط، ولا هي صغيرة ولا هي كبيرة، قطعتها شرايح وعليها معلقة نشا، وهنقلبها كويس اوي، هنغلفها بالنشا. ومعانا بقى ايه طاسة فيها زيت. الزيت دون اللي انت هتستخدميه في طريقة تحضير الصلصة بتاعتنا. هنا هو حطينا الزيت على النار، يا دوبك هيسخن معانا، وهننزل بالبصل زي ما بتحضري الكشري العادي. بتحمري البصلة وبتنشفيها وبتخليها واخدة اللون البني الفاتح دون. احنا هنعمل كده النهاردة. هنا بقى هتقلبيهم، مش عايزينها تتحرق منك قوي او تبقى خدت اللون المحروق البني، او تحسي ان طعمها محروق. لا، احنا مش عايزين الدرجة دي. هنا بقى هنقلبهم مع بعض بسرعة، ولازم ايدك فيهم عشان كلهم ياخدوا لون متوحد. هنا بقى ايه، ما عندكيش الوصفة دي مش هتعرفي تصفيه بالطريقة دي. منديل، مناديل المطبخ في الطبق، وهنشيل عليها البصل ده بالمعلقة عادي. لو مش متوفر مناديل يبقى ورقة. اهم حاجة انه نصفيه كويس قوي من الزيت. هنا ده بالطريقة دي زي ما انتم شايفين كده. هنسيبه بقى يبرد، وتعالوا بقى ايه نسلق مع بعض المكرونة. ندون كيلو مكرونة، هنقلبه، وهنضيف للمية بعد ما غلت وبعد ما نزلنا المكرونة معلقتين زيت. دول معلقتين الزيت، وهتقلبيهم. خلي بايدك فيهم على طول. دي بعد ما المكرونة بتاعتي استوت، نطفي النار ونروح نصفيه. انا بقى دي هنصفي المكرونة دي استوت سوي مظبوط، مش عايزينها مهرية ولا عايزينها فيها ايه درجة سوا ايه مية ساقعة كده. ايه اشطفي بقى المكرونة بتاعتك علشان ايه ما تستويش قوي زيادة عن اللزوم او تلزق معاكي. هنا بقى تعال نحضر الصلصة بتاعتنا. ده الزيت اللي احنا حمرنا فيه البصل، عليه هرس معلقة توم مهروس، يا دوبك هياخد اللون الذهبي بتاعنا. وانا هنا كنت مخزنة بقى طماطم. الطماطم بتاعتي مش متسبكة جاهزة، الطماطم بتاعتي متسوية بس على النار. نزلت بيها على قد المكرونة بتاعتك يعني، وهنقلبهم بقى ايه مع بعض. هنضيف نص معلقة كمون، نص معلقة فلفل اسمر، نص معلقة سبع بهارات، وهنضيف لهم ايه معلقتين خل زائد الملح بتاعنا. الخل ده بقى هنا تركاية تودي الصلصة بتاعتك في حتة تانية، اكنك بتاكلي كشري جاهز. نزلنا بالعادي، ممكن تحطي معلقة صغيرة فلفل اسمر، معلقة صغيرة بهارات، سبع بهارات، معلقة صغيرة كمون. هنا زي ما انتم شايفين الصلصة بتاعتي كده كده اصلا انا مسوياها، مش هنغيب معايا عشان هي مستوية زيادة عن اللزوم. فانا ضفت لها ايه كوباية مية عشان تديلها ايه يعني تبقى مرقة شوية معايا عن كده، عشان ما تبقاش جامدة اوي ومتصلصة اوي. ده بقى البصل اللي احنا حمرناه هنفركه كده زي ما انتم شايفين، وهنضيفه على الصلصة بتاعتنا.
هنا احنا نزلنا بالبصل بتاعنا على الصلصة، هنقلبه. ليه بقى انا قلتلك ما تحرقهوش او ما تكتريش البصل؟ علشان ما يغمقش منك التقلية وما يديلهاش طعم محروق قوي، وبيخلي ممكن التقلية بتاعتك لونها غامق لدرجة ان هي ممكن تبقى شكل الحلة دي. هنا بقى مكعب ماجي، ده اختياري، حابة ان انت تحطيه عادي، مش حابة خلاص مفيش اي مشكلة. هنا بقى ايه المعلقتين الخل اللي احنا قلنا عليهم، وهنغطي عليها وهنسيبها تغلي على النار كده لمدة دقيقتين لتلات دقايق، وبعد كده هنشيلها من على النار. هنا بعد ما ايه شلناها من على النار، شايفين لونها شكلها حاجة كده بجد تحفة. اتمنى ان انتوا تجربوا الفيديو بتاع النهاردة. متنسوش بقى لايك وشير وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد. ولو انتي ما اشتركتش في القناة، حابة اقولك حبيبة قلبي اشتركي في قناتي وفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد. وما تنسيش بقى في لايك وتقولي رأيك في الفيديو بتاعي النهاردة. هنا بقى شايفين الحلاوة ولا شايفين اللون؟ بجد كده تحفة. اتمنى ان انتوا تجربوه. هنا بقى كده طعمه كان تحفة. ان شاء الله تجربوه تقولي رأيكم في التعليقات. ويا رب الفيديو بتاع النهاردة يكون عجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشوفكم في فيديو جديد.